السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نحن الآن بصدد تصحيح تمرين في المتتاليات العددية، وفي نفس الوقت يحتوي على مفاهيم تتعلق بالدالة الأسية وكذلك دالة اللوغاريتم النبيري. هذا بالنسبة للسنة الثانية بكالوريا علوم. نمر الآن إلى المعطيات. معطيات التمرين كالتالي: نعتبر المتتالية العددية UN المعرفة كالتالي. الحد الأول U0 كيساوي أس 3، يعني العدد نيبيري أس 3. UN زائد واحد كتساوينا الجذر المربع ديال UN، حيث أن N هو عدد صحيح طبيعي. والمتتالية VN المعرفة كالتالي، أن VN كتساوينا ln ديال المتتالية UN ناقص 2. في الحالة الآن هو الرمز ديال دالة اللوغاريتم النبيري. السؤال الأول: بين أن فان هي متتالية هندسية محددا أساسها وحدها الأول. السؤال الثاني: استنتج فان وان بذات ان، يعني صيغة الحد العام للمتتالية فان وصيغة الحد العام للمتتالية ان. السؤال الثالث: ألف، احسب نهاية المتتالية فان. السؤال باء: بين أن نهاية المتتالية ان تساوينا أس 2. نمر إلى حل هذا التمرين. المعطيات ديالنا كالتالي: لدينا ان زائد واحد كتساوينا الجذر المربع ديال ان، و فان كتساوينا ln ديال ان ناقص 2. السؤال ديالنا هنا هو: بين أن فان متتالية هندسية محددا أساسها وحدها الأول. حنا كنعرفوا باش تكون عندي متتالية هندسية اش خاص يكون العلاقة اللي كتربطني بين الحد ديالها. خاص تكون عندي أن فان زائد واحد كتساوي ليا كي فان. توصلت لشي علاقة بهذا الشكل هذا، غنكون في هذه الحالة جاوبت على السؤال ديالي. وغتكون عندي أن متتالية هندسية وبالضبط الأساس ديالها كي هو العدد اللي حدا كي، يعني علاقة اللي كتجمع لي بين فان زائد واحد وفان بهذا الشكل هذا. نحاول نلقاو هذه العلاقة بهذا الشكل. المعطيات ديالنا عندي من خلال الكتابة ها هي. عندي فان كتساوي ln ديال ان ناقص 2. إذا في هذه الحالة أن فان زائد واحد كانت عندي هنا عندي هنا ان بتصبحات عندي هنا ان زائد واحد، عادت عندي هنا ان زائد واحد، يعني أن فان زائد واحد كتساوي ln ديال ان زائد واحد ناقص 2. هاد الكتابة تكافئ أن هاد فان زائد واحد اش كتساوي الان ديال مضروبة جذر المربع ديال ان. منين جاتنا هاد الكتابة هادي هي ان زائد واحد، و ان زائد واحد ها هي عندي شفتوها هي جذر المربع ديال ان. عوضتها وصبحت عندي هاد الكتابة هادي. جيت هاد السطر وهاد السطر هذا يكافئ لينا ان زائد واحد تساوي الان ديال زائد الان جذر المربع ديال ان. منين جبنا هذه العلاقه هذه؟ جبناها من هنا. وهذه منين جاتنا؟ تاهي من خلال الخاصيه كتكون عندي الان ديال ا في بي كتساوي الان ديال ا زائد الان ديال بي. اللي كيلعب لي الدور ديال ا هنا هو اللي كيلعب لي الدور ديال بي اللي هو الجذر المربع ديال ان. صبحات عندي هنا الان ديال زائد الان جذر المربع ديال ان، عاش عندي ناقص 2. هاد السطر هو يكافئ لنا تكافئ أن فان زائد واحد اش كتساوي؟ كتساوي هاد الواحد. منين جبتو أن الالان ديال راه كتساوي لنا واحد، أن الالان ديال كخاصية جد مهمة. الالان ديال كيساوي لنا واحد. عاد عندي هنا زائد واحد لا 2. منين جبت هاد واحد لا 2؟ جبت من هاد الخاصية هي اللي عندنا، أن الالان ديال جذر المربع ديال راه موجبة قطعا. الالان ديال جذر المربع ديال كيساوي واحد لا 2 الالان ديال وبالتالي كيلعب لي مثلا الدور ديال هنا هو الان. في هذه الحاله طلعت لي زائد واحد لا 2 الان ديال عاش ناقص هاد الاثنان. فيما يخص هنايا حسبت ان واحد ناقص 2 راه هي ناقص واحد، ودرت التعمير بواحد لا 2 طلعت لي هي واحد لا 2 الالان ديال ان ناقص 2. بديت كندير النشر هنا غاعطيني واحد لا 2 الان ديال ان اللي هي هادي. واحد لا 2 في ناقص 2 غطلع هي ناقص واحد. ناقص واحد راه هي بديت كنحسبوا هاد واحد ناقص 2. اذا توصلنا دابا
أن فان زائد واحد كتساوي واحد على اثنان فان. لماذا؟ لأن هاد الكتابة شفتوها هي الان ديال يو ان ناقص اثنان اش كتساوي؟ هادي راه هي فان، شفتوها من المعطيات، هاهي شفتوها عوضت انا وتوصلت لهاد النتيجة هادي. إذا فان زائد واحد كتساوي واحد على اثنان فان. إذا غنكون وصلت هنا هاد المرحلة، وصلت ديك المرحلة. ودابا غادي نستنتجو بما أن فان زائد واحد كتساوينا واحد على اثنان فان، فإن فان هي متتالية هندسية أساسها كي كتساوي واحد على اثنان، هاد اللي كاينة هنايا، وحدها الأول في زيرو كنحسبوه. حدها الأول في زيرو كيساوينا الألان ديال يو زيرو زائد اثنان، لأن عندنا الصيغة ديال فان هي الألان ديال يو ان ناقص اثنان. عوضت هنا زيرو، هنا زيرو. إذا فيما يخص كذلك أن يو زيرو عندي في المعطيات هي أو أس ثلاثة، عادت لي أن ألان ديال أو أس ثلاثة ناقص اثنان، وكنعرفو أن الألان ديال أ أس أن راه هي أن. الألان ديال أ أس أن هي أن، غنطبقو هنايا. الألان ديال أو أس ثلاثة راه هي شناهي؟ هو هاد الأس اللي كاين عندي هنا هو ثلاثة ناقص هاد الاثنان اللي هي واحد. وغنكونو جاوبنا هنا على السؤال، حددنا أن المتتالية فان هي هندسية، وحددنا كذلك حدها وأساسها. لنستنتج صيغة كل من فان و ان بداية ان، يعني تحديد صيغة الحد العام. بما أن فان متتالية هندسية أساسها العدد كي كتساوي واحد على اثنان، وحدها الأول في زيرو يساوي واحد، وننطلقوا من المعطيات أو من الدرس. إذا كانت فان متتالية هندسية أساسها العدد كي وحدها الأول بصفة عامة هو في بي، فإن في ان كتساوينا في بي مضروبة في كي اللي هو الأساس أس ان ناقص بي. إذا كانت هنا عندي واحد كتصبح عندي هنا في واحد كي ار بلس كي أس ان ناقص واحد. إذا كان عندي أن الحد الأول هو خمسة، مثلا في خمسة، كتصبح عندي أن في ان كتساوي ليا في خمسة مضروبة في كي أس ان ناقص خمسة. لكن عندي الحد الأول مثلا هو ستة، كتبقى أن في ان كتساوي ليا في ستة مضروبة في كي أس ان موان ستة. حنا عندنا الحد الأول هو في زيرو، وبالتالي أن في ان كتساوي في زيرو مضروبة في كي أس ان موان زيرو، وأي عدد ناقص هو نفسه، يعني أن في ان كتساوي ليا في زيرو مضروبة في كي أس ان. هنا في الحالة كتصبح عندي أن في ان كتساوي في زيرو مضروبة في كي أس ان. ها هي حنا عندنا أن في زيرو توصلنا ليه هي واحد، وأن كي واحد على اثنان. إذا غنعوضو هنا وغنحصلو أن في ان كتساوي لينا واحد على اثنان أس ان. بون فيما يخص المتتالي يو ان، عندنا التعريف ديالها هو هذا، أن المتتالية لدينا أن في ان كتساوي لنا ألان ديال يو ان ناقص اثنان. هذا التعريف هنايا اللي كيربط ليا بين يو ان و في ان. إذا فيما يخص هنا غنحاول نعزل يو ان في جهة وحدة، أن الألان ديال يو ان اش كتساوي ليا في ان زائد اثنان. من وصلنا ليه أن ناقص اثنان حولنا لجهة أخرى عاد زائد اثنان. هنا هاد الكتابة تكافئ. غنعوض هاد الفي ان هادي بالصيغة اللي توصلت ليها، أن في ان راه هي واحد على اثنان أس ان. عوضت هنايا زائد اثنان. هنا بغيت باش تكون عندي يو ان فقط، عندي هنا الألان، باش كنحيدو الألان كندخلو أو، كيتحيدو بجوج، مع أن ليكسبونونس أو على بويسونس أو أس ألان ديال يو ان راه كتساوي يو ان بصفة عامة. أن أو ألان ديال أ راه كتساوي أ. في الحالة توصل أن عاد عندنا يو ان اش كتساوي ليا، دخلت هنا الأو ودخلت هنا أو، عندنا أن أو أس واحد على اثنان أس ان زائد اثنان، وبالتالي توصلنا أن يو ان كتساوينا هاد الصيغة هي، أن يو ان كتساوي أو على بويسونس واحد على اثنان أس ان زائد اثنان. بون فيما يخص هنا السؤال الثالث، غنحاول نحدو النهايتين ديال كل من المتتاليتين في ان و يو ان. لدينا حنا توصلنا ان في ان كتساوي واحد على اثنان أس ان، ياك؟ هنا عندي هاد واحد على اثنان محصور بناقص واحد واحد. اش غنستعملو هنا باش نوصلو للنتيجة؟ عندنا مصادق التقارب. من المصداق الأول اللي درنا في الدرس هو أن إذا كان عددا حقيقيا، حيث
أن القيمة المطلقة ديال أصغر قطعا من واحد، فإن الليميت ديال أ أس أن كتساوي الصفر. بصفة عامة لك عندي شي عدد، مثلا العدد اللي عندي هو في أن، أن في أن أو كي، عندي الكي هنا كتساوي ليا واحد على اثنان، واحد على اثنان القيمة المطلقة ديال أصغر من واحد. إذا شعرت عندي هنا أن الليميت ديال كي أس أن اللي هي واحد على اثنان أس أن راه كتساوي ليا صفر، في الحالة أن النهاية ديال المتتالية في أن كتساوي ليا صفر. غنبرهنو فيما يخص هنا أن النهاية ديال المتتالي أن كتساوي أو أس اثنان. حنا توصلنا لصيغة الحد العام ديال المتتالي أن اللي هي أو على بويسونس واحد على اثنان أس أن زائد اثنان، هذه الصيغة ديال أن. وكنعرفو الليميت ديال هاد المتتالية ها هي، توصلنا أن الليميت ديال واحد على اثنان هي الليميت ديال في أن كتساوي لنا الصفر. شنو هو الاستنتاج؟ غنعوض هنا الليميت هنايا أن النهاية ديالها كتساوي صفر، صبات أن ندخل الليميت هنايا، الليميت ديال هادي الليميت كطلع هنا الفوق في الأس، الليميت ديال لماذا؟ لأن الدالة الأسية هي دالة متصلة، كيدخل النهاية عند كتبان النهاية كتدخل داخل. عاد هادي هي الليميت ديال أن كتساوي الليميت ديال أو على بويسونس واحد على اثنان أس أن زائد اثنان، اللي هي الليميت ديال أو هي اللي كتساوي الأو الليميت ديال واحد على اثنان أس أن زائد اثنان. حنا كنعرفو الليميت ديال هي زيرو، عوضت هنايا عطاتني هي أو أس زيرو زائد اثنان، وزيرو زائد اثنان هو أو أس اثنان، وبالتالي أن النهاية ديال المتتالية أن كتساوي لنا أو أس اثنان. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إلى لقاء آخر في تمرين آخر وفي القريب العاجل إن شاء الله. السلام عليكم.